مرحبا بكم. اليوم على غير العادة مش نعملوا وصفة مختلفة على الوصفات اللي قدمت لكم في السابق. كما تعرفوا فصل الخريف دخل وكلنا مع دخول فصل الخريف نخافوا على صغيراتنا ونبداو نلوجوا على وصفات تقوي لهم مناعتهم. لهنا كما تشوفوا الوصفة متاعي هذه اللي انا اعتمدتها ومجربتها مع اطفالي تتكون من زوز مكونات: ليمونه وكعيبات عود شركه. لهنا المرحله الاولى باش ناخذ كعيبات عود شركه باش نرحيهم. هذه الرحايه نتاع الفلفل الاكحل. بسم الله. هنا كعيبات عود الشركه ترحى باش نفرغهم. اللي ما عندوش آلة الرحي هذيا نتاع الفلفل الاكحل ينجم يهرسهم حتى بالمهراس. هنا الخطوه المواليه خديت كعيبه القارص هذيا باش نقطعها بالشكل هذايا في آلة الرحي نتاعي، ونحي القليبات اللي مش يعترضوني. خاطر القليبات هذوما يمرروا العصير. لهنا بعد ما قطعت الليمونه نتاعي خديت كوب ماء، كوب نتاع شرب باش نضيفه للليمونه باش نرحيها. هنا كملت رحيت الليمونه نتاعي. تو في المرحله هذه باش نصفيها. هذا هي العصير اللي تحصلت عليه، نصفيه بالشكل هذا باش نقسمه على زوز كؤوس، كل كأس نصف باش نعبيه للنصف، معناها الكميه مش نقسمها على زوز كؤوس. هذا الليمون بعد ما صفيناه كما شفتوا قسمته على زوز اكواب. لهنا المرحله الاخيره اللي مش نضيفها باش ناخذ 3 ملعقه قهوه بالشكل هذا، ما نكثروش، 3 ملعقه باش نضيفوه لكل كأس. نشوفوا 3 ملعقه باش نخلطوه بالشكل هذا، نقدموه لصغيراتنا والا حتى للصغار ولا للكبار. راهي وصفه مجربه وافيكاس، ونعملوها الكوب هذا، النصف كوب هذايا من الليمون والعود قرنفل ولا عود الشركه، نتناولوه مره برك في اليوم. انا نخير انه يكون في الليل قبل النوم، وما نشربوا عليه من بعديك حتى شيء. لهنا في صوره ما حتى صغاركم استبردوا وبدا الخشم يجبد يجري وشويه، نعتمدوا الوصفه هذه من نهارين الاولانيين، النهار الثاني نلاحظوا الفرق والتحسن في الحاله نتاعهم. النهارين لكن نواصلوا نحاولوا نعملوا حتى 5-7 ايام وبحول الله لاباس. ننصحكم باش تجربوا الوصفه هذه، وحتى اللي صحته جيده راهي وصفه ممتازه جدا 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 لتقويه المناعه. ان شاء الله تجربوها وان شاء الله تعجبكم، وشيء طيبه، والى اللقاء.